في كل دول العالم هناك مجالات 5 لا تمارس إلا باللغة الوطنية، حماية للمواطنة اللغوية، صونا للهوية، بناء للذات، غرسا للاعتزاز، وإبداعا. هي التعليم أساسا، الاقتصاد، الإدارة، الإعلام، والبحث العلمي. وفي البحث العلمي عند مستويات عليا دقيقة ومتخصصة نضطر إلى الانفتاح على لغات أخرى. الإنجليز ينفتحون على الألمان ينفتحون على الأمريكان قد يأخذون من الروس بعض الأبحاث التي تقدموا فيها، لكن هذا لا يكلف الدولة والأمة ميزانية لا حدود لها لتعليم جميع القاعدة الشعبية، ابتداء من الروض والابتدائي ثم الإعدادي، في هذه الشرائح العريضة أن تتعلم اللغات الأجنبية من أجل أن يطلع عندنا عالم في الفيزياء أو مخترع في الميكانيك أو مبدع في الفلسفة. دعوى الانفتاح اللغوي والغنى اللغوي والثراء اللغوي تحل في هذه الدول بالطريقة الآتية: هناك لغة أساسية تدرس، الألمانية في ألمانيا، الفرنسية في فرنسا، الإنجليزية في أمريكا وبريطانيا، العبرية في إسرائيل، المالطية في مالطا، وهذا المثال ذكره العروي، ومالطا دولة ميكروسكوبية وشعب ميكروسكوبي ولغة ميكروسكوبية. ثم في مستويات عليا عندما تنتخب الأمة بطريقة الاصطفاء الطبيعي نخبة وتصل إلى البحث العلمي وتصل إلى مستويات من ممارسة العلوم الدقيقة، يتعلم هؤلاء بشكل محدود دون تضييع وقت الأمة، دون تضييع مال الأمة، دون التشويش على هوية الأمة، دون إرباك الأمة حضاريا، دون خدمة لغة أخرى وحضارة أخرى. المغربي اليوم يشتري الكتاب المدرسي لولده بالعربية ب 12 درهم ونص، ويشتري كتاب فرنسي ب 300 درهم. لقد أصبحت الفرنكوفونية سوقا تجاريا في المغرب، وبقدر ما تعوق الكتب الفرنسية المغربي طفل الغد وهو يحملها على ظهره وزنا ثقيلا، وهو يحملها في الدراسة وزنا شديد الوطأة، وهو يحملها من أبيه نفقة ومن الدولة كلفة، بقدر ما لا ينتج شيئا في الآخر. مقابل هناك الآن مدارس ومناهج لسانية، وأنا أستاذ لسانيات ونظريات في التعليم السريع للغات، ويستطيع الباحث بعد سن 25 أو 30 إذا ما تخصص في تخصص دقيق واحتاج إلى البرتغالية واحتاج إلى الرومانية واحتاج إلى اليابانية أن يأخذ كورس مدقق مركز 6 شهور هو وحده يتعلم هذه اللغة ويتعمق في هذا العلم. ختاما، لا أحد ينكر ضرورة الانفتاح اللغوي، لكن في أي مستوى، في أي استراتيجية وفي أي أفق. أفق هو هذا: أولا، الأمم تدرس لغتها ولغتها فقط لاختصار الكلفة، ولكنها هذه اللغة التي هي لغة التدريس وبقية المجالات ال5 الحيوية، عندما يصل الطالب إلى مستوى معين من التخصص ولا يصل إلا قلة، ينفتح الذين يريدون التخصص على بقية المجالات بالترجمة. هناك 5 مجالات نحتاج فيها إلى اللغات الأجنبية: الترجمة ستكون نافذة لكل الشعب الذين يدرس اللغات الأجنبية. الإنجليز لا يدرسون جميع لغات الدنيا، ولكن نخبة من الإنجليز يترجمون لهم. الترجمة، التجارة الخارجية، الدبلوماسية، البحث العلمي عند الاقتضاء، والمخابرات الخارجية. لا دولة في العالم تفرغ مالا وجهدا وطاقات بشرية لتدريس اللغات الأجنبية إلا في إطار هذه الله. ولهذا المهدي المنجرة شفاه الله قال إن الأمة اليابانية عبقريتها في أنها اختارت الترجمة عوض أن تختار التدريس باللغة الإنجليزية. وبالمناسبة نسبة الذين يتقنون الإنجليزية في اليابان دولة الاختراع هو 0.3%. ونحن نريد بزعم الانفتاح العلمي أن نتعلم جميعنا، حتى الأطفال الصغار في الجبل وفي الصحراء وفي البادية العميقة، الفرنسية، لعل أحدنا يوما ما أن يستطيع أن يفك شيئا من مغاليق التكنولوجيا التي أنتجت في البحث العلمي باللغة الفرنسية. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.